يعني شيخنا أنتم زرتم في الهند مدينة أورنغاباد، نعم. صح؟ نعم. يعني ما انطباعاتكم وكيف يعني شفتم هذه المدينة وثقافتها وناسها ومقاماتها أماكنها؟ أورنغاباد تختلف عن المدن يعني اللي حولها. طبعا هي تعتبر محافظة مهرشر، وهي في بومبي أصلها خليط من الناس، مزدحمة. لكن مهرشر وجدت أن فيها الجامعات، تمام، وجدت أن فيها المصانع، صح. وجدت فيها الدعوة إلى الله جل وعلا، وجدت فيها الآثار القديمة، الآثار القديمة والآثار الإسلامية الإسلامية القديمة. أنا وجدت في انطباعي لها أنها مدينة يعني أسميها روح النفس صراحة. ما شاء الله، سبحان الله. الإنسان يرتاح لها، غير عن دلهي وغير عن هريانة وغير عن بنجاب وغير عن المناطق الثانية اللي في بومبي مهرشر. مثلا في بارلي أنتم بارلي مدينة الشيخ تيمور. لا، مال الشيخ تيمور هي انطباع، لهم عادات مزاج، لهم عادات وتقاليد وعرف وسلم، وهني لها عادات وتقاليد وحضارة. ما شاء الله، حضارة الأصل حضارة إسلامية، سبحان الله. بعدين كل أبوهم مسلمين بفضل رب العالمين، ما شاء الله. أخلاق طيبة، الليانة، لين ترى فيها شعبها لين هين، يعيش فيها العرب، ما شاء الله، العرب اليمنيين. أنا أقول العرب إيش؟ اليمنيين. بعدين أنا وجدت في العرب اليمنيين كأصل دكاترة، سبحان الله. أنا وجدتهم دكاترة يدرسون الطب ويدرسون طبعا التخصصات الأخرى الثانية، عكس دلهي. نعم، عكس البنجاب اللي ما بين الباكستان وما بين الهند وباكستان. بنجاب الباكستان غير والهند غير. هناك شوية طبعهم غير شديد، يعني شوية شدة فيهم، طبعهم غير، حركاتهم حركة. عكس ترى أورنغاباد ترى هيلين لينين ما شاء الله، ياخذون ويعطون، وبعدين مجتهدين في الدين. أنا رأيتهم مجتهدين في الدين وفي الدعوة إلى الله جل وعلا، وبعدين فضل رب العالمين عقيدتهم عقيدة إسلامية صحيحة، عكس ما يقال لهم هؤلاء عبدة قبور وهؤلاء كذا. لا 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 لا، مو صحيح، بالعكس. ما عندك أورنغاباد فيها شباب لهم عقيدة الإسلام ومتمسكين بالمصدرين بالقرآن وبالسنة، ما عندهم خزعبلات مثل ما احنا نسمع وبدع وخرافات. اللي مارس نعم طبعا اللي مارس وعاشرهم وكذا ينظر لهم نظرة انهم فضل رب العالمين، ما عندهم شيء من الكلام اللي يجي في الخليج. الحمد لله. أنا تسمع في الخليج هنا بعض المشايخ ترى الهنود عندهم خزعبلات وكذا، وفي بالكويت في خزعبلات وفي بدع، وفي بعض الدول الثانية. وإذا احنا نبي نتكلم عن أمراض الأمة لوجدنا أمراض الأمة في كل مكان. صحيح. يعني واحد بالله إذا قال بالكويت وفي البحرين وفي كذا وفي كذا وفي الدولة الفلانية شرب خمور، أنا أقول في شرب خمور، لكن دولة تختلف عن دولة. دول أوروبية مصرح، هي الدول الثانية لا، ممنوع منعا باتا في القانون وفي الشريعة. بعدين أورنغاباد ناس أنا رأيتهم بعيني، سبحان الله. جيت في سنة جيت في سنة 1975 عتني الحق هذا، ما كانوا ملتزمين. الآن وجدت أن البنات متنقبات متحجبات، دراسة دار القرآن الكريم بفترة صباحية مسائية، شيء لا يتصوره. كليات جامعات ما شاء الله، ناس محافظين ناس سبحان ملتزمين. هذا بفضل رب العالمين، الحمد لله، بفضل جهد الدعاء اللي هناك. آخر دعوانا الحمد لله. جزاكم الله خير.